Beyher. Navê dêka te? Amşî. Navê bavê te? Nayif. Te bêriya malbata xwe kiriye? Ê. Tu Kurdî fêm dikî bes nikarî bersiv bidî, na? Kurdî fehm dikim. يعني شو هن الكلمات الكردية اللي بتتذكرها؟ يعني واحد تسألني وين اسم أبوك، اسم أمك، تريد طعام هيك، تريد شاي هيك. أريد أروح السنجار وأريد أروح أشوف أهلي، هم يشوفوني وأنا أشوفهم. أكيد هلا أهلك كمان مشتاقين لك، ما؟ أكيد. شو كان في اثنين من المعهد صاروا كبار وراحوا على أهاليهم، بعدين شفنا بحثونا صورهم كانوا يبكون أهاليهم عليهم. كنت هناك بس كيف كانت حياة الدواعشة؟ كانوا يقولوا لي في الدرب، يقولوا لي إذا رحت لا تقول من سنجار وهيك. كانوا يقول لك لا تقول أنا من شنغال. يقول قول حلبي. أيوة. أنت كنت تحب دواعشة؟ كنت تحبهم؟ ما تحبهم ما؟ لكن شلون كانت معاملتهم معكم؟ مو زينة. شلون يعني؟ خدم يخلونا نحفر. أيوة. كانوا يدربوكم شيء؟ ها؟ يدربونا. كانوا يدربونا بس كنا نقول مريضين وهيك. لا ما يدربونا. لكن انتو كنتوا يعني تسووا مثل ما بدهم هن؟ غصبا عنهم. ما كان فيكم مثلا تطلعوا قدامهم او موقف؟ كنتوا تخافوا؟ إيه، شلون؟ كانوا يقطعوا الراس؟ لا ما يقطعون الراس، بس يضربون كثير على رجلينا. وصغار كمان؟ مرة 1000 واحد ضرب على واحد. يعني خلاص انت ضليت، يعني انت وصلت لعنا ما يعني ما عاد في شي تخاف منه، تمام؟ يعني انت هون رح تكون بامان، رح توصل عند اهلك واخواتك، تمام؟ يعني لا تخاف. ما كنت ادري. تمام؟ ما كنت ادري من البداية هيك. كانوا يقولون في درب ما بدي اشرح. غادي على اساس توحيد، توحيد جوع عطش وبطش. يعني جوع. ليش ما كان يعطوكم أكل أو؟ ما في شي يعطونا، ما كان يعطونا. كان في غادي برادات. إيه، واشتعلوا الناس، قامت واحد ياخذ 4 كراتين سردين ويروح على بيته ولا أحد يعطيه. يعني ما انك ندمان لانك جيت منك؟ لا. مبسوط يعني؟ كان كله أحمر إيدينا، كان يضربنا يعني هيك. إيه. شلون يضربوكم؟ شنو يضربوكم؟ ولكن ما نشبع. شلون يضربوكم؟ بالصندات، بالصندات. يعني كيف قدرت تحمي حالك بين هالحروب وهالهجمات وهالاشتباكات؟ كنت أروح على الخيوم محروقة هيك على الشارع، يعني كنت أركض. هلا في غيرك أيزيديين هنيك؟ في نساء. نساء. Yes، بس ما يخلوهم يطلعوا. امبارح شفت واحد جزراوي عنده 4 نساء، نساوين. ليش ما عم بيخلوهم يطلعوا؟ ما يخلوهم. دبي دوهم ياك. سويهم صبايا، يعني مو حرين، صبايا. لا جو موجود نساء، أنا متأكد جو موجود نساء. شو كانوا يعملوا بالنساء الأيزيديات؟ طبعا يعملون مثل ما يعملون بزوجاتهم. كانوا يبيعون ايه يبيعون، ايه، ويخلوهم يخدمون وهيك. هذا موجود عندك. يبيعون يشترون هيك، ايه موجود. حتى اني واحد اشتراني وباعني وهيك، واخر شي عتقني خليه انت حر. اللي هذا الصبايا يعني ما اعرف صبايا، بس شفت يعني شفت شلون سنجاريات صبايا نادوني قال لي انت سنجاري وهيك. ايه بس الاخ ما هذا الداعش من شافني جزراوي هو قال لي روح. مثلا انت باعوك لكم شخص، لكم واحد؟ لا واحد بس. بس لواحد؟ ايه من الدولة اشتراني. مثلا لما اشتراك شو عمل فيك مثلا؟ مشان شو كان؟ يوديني على البيت ويخليني اعبي الخزانة، يسوي له هيك مساج، يخدم خدمة لازم تخدم. بتعرف شو هو، شو اسمه يلي اشتراك؟ ايه. شو اسمه؟ ابو عزام. ابو عزام من وين كان بتعرف؟ من دولان، من الخير. في أطفال أزيديات أزيديين هنيك؟ ما أعرف، حتى اللي كان أتذكره نسيته، ما عدا هذول اللي طلعوا سنجاريين. هلا إذا نبعتك لعند أهلك بتروح ما؟ هي روح شو ما يا روح أصير أزيد فرحان، بدي أروح سنجار أشوف أمي وإخواني زاد يفرحون.